السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة الثامنة من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنستكمل الحلقتين السابقتين في التعامل مع الخلايا، وفي هذه الحلقة إن شاء الله سنتعامل مع خاصية الإند، والتي تستخدم بكثرة في تحديد الجداول والنطاقات بشكل فعال. فهيا بنا. قبل أن نتحدث عن الخاصية الأساسية التي معنا اليوم، سوف أتحدث عن بعض الخصائص التي سوف نستخدمها. يوجد عندنا خاصية count عداد، وتستخدم كالتالي: عندما نكتب rows.count تعود هذه بقيمة عدد الصفوف في ورقة العمل، وكأنها دالة تعود بكم صف في ورقة العمل. يبقى rows.count يعني عد كم صف. columns.count سيعطيني عدد الأعمدة في ورقة العمل، كم عمود. عندنا أيضا خاصية تدعى current region النطاق الحالي، وهي نفس استخدام كنترول مع A في الإكسل. عندما نقف في أي جدول ونضغط كنترول مع A سنجد أن المؤشر ظلل على كل الجدول، لأنك طلبت كنترول مع A أي ظلل على كل النطاق الذي أنت موجود به. فcurrent region تستخدم بنفس استخدام الكنترول مع A. الخاصية الأساسية معنا هي end، وend تعني نهاية، فend ثم نفتح قوس ثم نكتب قيمة داخل القوس. هذه القيمة أحد 4 قيم: XL down أو XL to left أو XL to right أو XL up، كما يمكن وضع القيم بهذا الشكل، ولكن الأسهل الكتابة لأنها مفهومة أكثر. end بين قوسين XL down معناها أن يذهب إلى نهاية النطاق الذي يوجد به للأسفل، يعني يذهب باتجاه الأسفل حتى يصل إلى النهاية. to left نفس الشيء، سيتجه يسارا إلى أن يصل إلى النهاية. to right نفس الشيء، سيتجه يمينا إلى أن يصل إلى النهاية، ثم up سيتجه للأعلى إلى أن يصل إلى النهاية. ما أهمية هذه الخاصية؟ لنرى هذه الأكواد. هذا السطر من الكود هو نفس هذان السطران، هو نفس هذا السطر ونفس هذان السطران، يعني كل هذه الأوامر تقوم بنفس الشيء، والمطلوب منها هو التظليل على القيم من أول A1 وحتى D3، تظليل على كل هذا الجدول. رينج ونفتح قوس. نحن تحدثنا سابقا أن رينج تأخذ قيمتين: قيمة البداية فاصلة وقيمة النهاية. فالبداية هنا A1، إذن هو يريد أن يظلل أو يأتي بالنطاق A1 هنا. والجزء الثاني كتب بهذا الشكل: range A1 dot end XL down dot end XL to right، وفي النهاية أغلق القوسين ثم select اختار. نفسرها. نأخذ الجزء الثاني. الجزء الأول واضح بالنسبة لنا. range A1 سوف تكون أول خلية فيها هي ال A1. أين الخلية الأخرى؟ الخلية الأخرى هذا هو تفسيرها. range A1 يعني قف على range 1 A1 ثم اذهب إلى أسفل حتى النهاية. إذن كأنه وقف هنا
ثم تحرك حتى وصل إلى هنا، ثم بعد ذلك نقطة end، ثم تحرك إلى النهاية ناحية اليمين، ثم تتحرك للنهاية ناحية اليمين. يبقى اختار هذه الخلية في النهاية. يبقى الجزء الثاني من رينج هي D3، والجزء الأول من رينج هو A1، ثم select، وبالتالي سيحدد على كل نطاق من أول A1 وحتى D3. يمكن أن تكتب بهذا الشكل أيضا، range A1.select، يبقى سيختار A1 فعليا، ثم range افتح قوس A1 الخلية الأولى A1، والخلية الأخيرة هي الأكتيف سيل. الأكتيف سيل أي الخلية التي نقف عليها فعليا اللي هي A1، يعني استبدل هنا range A1 مرة أخرى بالأكتيف سيل، ونفس القصة end down و end right. يمكن عمل نفس النتيجة من تظليل كل النطاق عن طريق range A1، اختيار خلية A1 في هذا النطاق أو في أي مكان غير A1 B2 أي خلية داخل النطاق، ثم dot current region dot select، سيتم التظليل على كل النطاق. طريقة أخرى cells وافتح قوس cells إذا خلية معينة، خلية نذكر فيها الصف والعمود. العمود الأول 1، طب والصف آخر صف في ورقة العمل rows dot count، يبقى الخلية التي الصف لها آخر صف في ورقة العمل كوما والعمود الأول، أغلق هذه الخلية تحرك من عندها إلى أعلى end XL up، إلى أعلى أي تحرك من أسفل من آخر خلية في العمود الأول إلى الأعلى حتى تصل إلى النهاية. النهاية هي النهاية بالنسبة له ستكون هذه الخلية، لأنه سيتحرك من الأسفل صاعدا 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 إلى أن يجد شيء. إذا وجد شيء هتكون هذه هي النهاية له، إذن سيقف على A3 ويختارها A3. يبقى نحن الآن في A3، هو هنا تحرك بالعكس، جاء من الأسفل، ثم كتب بعد ذلك range افتح قوس active cell الخلية الحالية اللي هي A3 نحن نقف عليها، ويظلل على يريد أن يظلل على A3 ويختار بالتأكيد D1 لكي يظلل على كل هذا النطاق. يبقى active cell هي A3 كوما الخلية الثانية التي سيختارها هي active cell، ثم تحرك إلى النهاية في اتجاه الأعلى، سيتحرك هكذا حتى يصل إلى A1، ثم تحرك إلى النهاية ناحية اليمين، ثم يتحرك للنهاية ناحية اليمين، يبقى وصل إلى D1، وبالتالي الرينج أصبح من A3 وحتى D1، فسيظلل على كل هذا النطاق. في المثال الذي أمامنا يوجد جدولين، الأصفر والأزرق. هذا الجدول به فراغات، أما هذا الجدول فمملوء. سنطبق هذا الكود. سأقف Active Cell هي الخلية الحالية، سوف أقف على الخلية التي باللون الزهري، وأقف هنا وF8. Active Cell أي الخلية الحالية، اذهب إلى النهاية في الأسفل. سأضغط F8، بالفعل وقف هنا. مرة أخرى Left، ذهب إلى نهاية في اليسار. Right، ذهب للنهاية في اليمين. Up، ذهب لأول خلية في الأعلى. سأطبق نفس الكلام مرة أخرى، ولكن على هذه الخلية التي يوجد تحتها فراغات وفوقها فراغات. F8 إلى الأسفل، إلى نهاية في الأسفل. تحركت ولكن لم تصل إلى نهاية الجدول، تحركت ووصلت إلى نهاية النطاق التي هي فيه. هذه الأكتيف سيل ده نهاية النطاق بتاعها، لأنه بعد ذلك فراغ فتوقف هنا. طيب يسارا
هذه نهاية في اليسار. طيب يمينا هذه النهاية في اليمين. طيب للأعلى تحرك، لأن هذا فراغ، تحرك وأول خلية وجد فيها كتابة أو شيء توقف عندها، هذه هي النهاية بالنسبة للحدود. إذا وضح الفرق عندما يكون فيه فراغات أو لا يوجد فيه فراغات. ناخذ هذا السبروتين رينج A1 end down و end right كما شرحنا سابقا. ننفذ هذا الأمر نجد أنه قام بالتظليل على كل الجدول. الرينج من أول A1 والخلية الثانية end down فنزل إلى الأسفل، إلى أقصى الأسفل، end right وذهب إلى أقصى اليمين. إذا حدد من هذه النقطة إلى هذه النقطة، ولذلك اختار كل الجدول. نفس الكلام عندما نستخدم current region. أي خلية داخل النطاق current region يستخدمها. الآن سوف أستخدم current region هنا. هذا جدول، ولكن كما ذكرنا سابقا عندما استخدمنا الإند الفراغات أثرت. الآن سوف أقف في نفس الخلية وأستخدم current region. A1 لأنه A و A1. الآن G5. إذا غيرنا هذه ل G5 انظر ماذا حدث. الآن الخلية G5 هنا، ثم اخترت current region أي ظلل على النطاق الذي يوجد فيه G5. فعندما قمت بالتنفيذ ظلل أيضا على كل الجدول ولم يراعي وجود أي فراغات. إذا ظلل على الجدول ولم تؤثر هذه الفراغات، بعكس عندما استخدمنا الإند للأعلى وللأسفل. عندما وجد فراغا توقف، لم يتعدى الفراغ لجميع النطاق. هذا هو الفرق بين استخدام current region واستخدام الإند. في السبروتين الثالث سوف نستخدم F8 cells rows count 1. لنرى ماذا سيفعل في هذا. cells rows dot count كم؟ الخلية رقم كم؟ رقم 1,048,576. هي آخر خلية في العمود الأول هنا. عندما ذهب إليها صعد إلى النهاية صعد إلى النهاية فوصل إلى هنا. أول كلمة قبلها، أول مكان فيه كتابة. إذا بدأ من الأسفل وتحرك صاعدا حتى وصل إلى A11. الآن سوف يقوم بتنفيذ السطر الثاني اللي هو الأكتيف سيل، وهي A11 إلى الأكتيف سيل صعودا للأعلى وذهابا لليمين إلى النهاية. ننفذ F8 بالفعل فظلل على كل الجدول. السبروتين الرابع اكتيف سيل. انا توقفت هنا كاكتيف سيل في هذه الخلية وقمت بتنفيذ السبروتين الرابع، فقال اكتيف سيل end up فصعد الى الاعلى اقصى الاعلى، end right اقصى اليمين. اذا هنا من هنا الى هنا فظلل على هذا الإطار. وهكذا نستخدم الإند إذا أحببنا أن نقوم بالتظليل بناء على التحرك في الاتجاهات الأربع. بهذا نكون قد وصلنا لنهاية حلقة اليوم، وإن شاء الله من الحلقة القادمة سنبدأ تطبيق ما تم أخذه من كيفية التعامل مع الخلايا في ورق العمل بتطبيق مثال يتكون من شاشة إدخال لمجموعة من البيانات والتي يتم حفظها
في جداول الإكسل. نراكم على بركة الله.